اوكي، المحاضرة الماضية غطينا النور جيت. اوكي، بالنور جيت شفنا انه الانماس نور جيت مع two inputs عندنا two switching transistors in parallel. شفنا اذا كان شغال one transistor سوينا له ديزاين بحيث انه يكون اذا ال output عند ال input high يكون output low يساوي VL. وشوفنا إذا كانوا الاثنين شغالين بالسويتشنج سيركت إنه بتطلع القيمة logic low أقل من VL. فيعني بيحقق إنه ما يتعداش الأوتبوت لو قيمة VL. الآن بدنا نحكي عن الناند جيت، بدنا نشوف إنه بنفس الاناليسيس نتأكد إنه إذا كان عندنا two transistors شو بصير إذا كان واحد شغال أو الاثنين شغالين. طبعا بالنسبة للNAND gate إن logical function y equals a and b not. اوكي، فهون عندنا AND gate notted فبصير عندنا NAND. اوكي، بالنسبة لل truth table 0 and 0 is 0 not 0 is 1. 0 and 1 is 0 not 0 is 1. 1 and 0 is 0 not 0 is 1. والحالة الوحيدة بالنسبة للAND gate 1 and 1 is 1 not 1 is 0. فهون بدنا نلاحظ بالNAND إنه كل الأوتبوتس 1 إلا في حالة واحدة بس يكونوا 2 transistors شغالين. أوكي، فبالنسبة للNAND gate إذا الاثنين شغالين 2 transistors هون شغالين راح يظهر الجراوند على الاوتبوت او اللوجيكال زيرو راح يطلع هون عنا على الاوتبوت. غير هيك راح بغض النظر اي سويتش شغال او اي سويتش طافي الاثنين او واحد منهم الباث دائما للاوتبوت راح يكون عن طريق اللود. اوكي، ففي دي دي بيظهر هون حسب نوع اللود. اوكي، طبعا هذا ممكن يكون resistive load، ممكن يكون saturated load، ممكن يكون linear load، ممكن يكون depletion load. اوكي، فالآن بهمنا ان نسوي analysis هون للswitching network او للswitching transistors. طبعا الحالة الوحيدة انه يكون في عنا path هذا شغال انه both transistors are switched on اللي هم logical 1 على الانبوت للA والB. اوكي، في هاي الحالة راح يكون عندنا R on شغال للتو ترانزستورز وراح يكونوا in series في هذا الشكل. اوكي، فاذا انه شغالين التو ترانزستورز الان VL اللي بيطلع على الاوتبوت بس يكون عندنا اللوجيكال هاي على الانبوت او VH على الانبوتس الاثنين. الاوتبوت هنا حتى يكون VL نص VL راح يظهر على واحد من الترانزستور، النص الثاني راح يظهر على الثاني، بحيث انه اللوجيكال هاي او اللوجيكال لو على الاوتبوت راح يكون مجموع هذول التو فولتج دروبس. اوكي، اللي هو يساوي VL. في هذه الحالة طبعا واضح انه التو ترانزستورز are the same size، الاثنين راح يكونوا نفس الحجم، بحيث انه نص VL او R on متساوي للتو ترانزستورز، نص VL راح يكون الفولتج دروب على كل ترانزستور هون. خلينا الآن نسوي analysis. في عنا اللوجيكال هاي على الاثنين اشتغلوا هذول الترانزستورز، في عنا نص VL هون نص VL هون. الآن الفرق هون انه الترانزستور الثاني هون في هاي الحالة احنا مسمينه MB نسبة للانبوت B او لللوجيكال انبوت B. راح يكون مش under zero bias conditions بالنسبة للثريشولد فولتج، فراح نلاحظ هون الثريشولد فولتج يعتمد على قيمة نص VL. اوكي، فالفولتج دروب ما بين VBE بالنسبة لهذا الترانزستور راح تكون VL على 2، الفولتج ما بين هذه النقطة وهذه النقطة. اوكي،
أما بالنسبة لل MA it's under zero bias condition، فالthreshold voltage له راح تكون نفس اللي بنعرفها VTN أو VTN sub zero. الآن for MB بالنسبة لها طبعا نفس الكلام. VGS الفولتج هنا VGS راح يكون VH اللي هو اللوجيكال هاي. طبعا اللوجيكال هاي يعتمد على السويتشنج نتورك. في كل الحالات راح تكون نفس قيمة VDD ما عدا في الساتوريتد لود. اوكي. ف VGS بالنسبة لل MB راح يكون VH minus الفولتج اللي هون اللي هو راح يكون VL على 2. هذا راح يكون VH minus VL على 2. VDS طبعا VL على 2 وهذا متساوي لل2 transistors هون. الآن في هاي الحالة يكون في عنا VSB هون قيمة مختلفة أو في عنا هون voltage مش صفر، فالthreshold voltage راح يساوي VTO of VT sub 0 plus gamma times the square root of VSB. الآن VSB هون راح تكون VL على 2 قيمة VL على 2 plus 2 times the Fermi potential minus the square root of 2 times the Fermi potential. الآن بالنسبة لل MA الآن MA كل قيمها راح تكون مباشرة VGS تساوي VDD أو VH. VDS راح تكون VL على 2 والthreshold voltage راح يكون نفس القيمة المعطاة أو under zero bias condition. أوكي، فخلينا الآن نشوف مثال. طبعا احنا في نفس الوضع زي ما سوينا بالنور جيت. راح نشوف مثال على كل نوع من أنواع اللود. طبعا بالنسبة للسويتشنج اللود راح يكون ديزاين اللود مختلف بين إذا كان يعني نفس السؤال، بس السويتشنج ترانزيت أو السويتشنج نتورك راح تظل نفس الشيء. أوكي. في هذا المثال design a resistive load. اوكي، فبدنا اول شيء نسوي واحد resistive load that implements a logical function y equals ab not. اوكي، اللي هو الناند gate. assume IDD equals 80 microamps, VDD equals 2.5 volts, VL equals 0.2 volts, Kn prime equals 100 microamps per volt squared, and VTN equals 0.6 volts, gamma equals 0.5 volts, 0.5 square root of voltage, will surface potential equals 0.6 volts. Okay. فهذا هون عندنا الديزاين. اوكي. الآن نحتاج نطلع الريزستيف لود قيمة R، الويدث على اللينث ريشيو ل MB والويدث على اللينث ريشيو ل MA. اوكي. طبعا بس يكون عندنا VH equals أو الانبوت هون VB و VA equals VH اللي هو في حالة الريزستيف لود راح يكون 2.5 volts قيمة VDD. الاوتبوت بده يكون قيمته VL اللي هو 0.2 volts. اوكي، فعندنا الآن هون 0.2 volts، فنص هذا الفولتج بده يظهر على MB والنص الثاني بده يظهر هون على MA. فعندنا 0.1 volts اللي هو VDS هون و VDS هون. اوكي، زي ما حكينا هذا ال logical high. طبعا واضح هون VGS ل MA راح تكون نفس قيمة 2.5 volts and 2.5 minus 0 volts، بس هون ل MB راح تختلف، راح يكون 2.5 minus 0.1. ففي حسابات ال MB بدنا ننتبه شوي على الأرقام. طبعا هون في عنا VSB equals 0.1 volts. أول شي بنقدر نطلع ال threshold voltage لل MB. هذا يساوي 0.6 volts plus 0.5 times the square root. الآن هون عندنا VSB اللي هو 0.1 volts. الفولتج ما بين هذه النقطة والجراوند هي نفس الفولتج ما بين هذه النقطة والجراوند هون. okay 0.1 volts plus 0.6 minus the square root of 0.6 بيطلع لنا threshold voltage
0.63 volts. الآن باستخدام ال new threshold voltage ل MB نقدر نطلع ال width على ال length ratio. فهون عندنا 80 microamps equals 100 microamp per volt squared times الآن هون عندنا VGS راح يكون 2.5 volts minus 0.1 volts اللي هو 2.4 volts minus 0.63 volts اللي هو threshold minus الآن VDS 0.1 volts على 2 times 0.1 volts اللي هو برضو VDS. فمن هذه القيمة بنطلع ال width على ال length ratio لل MB 4.65 divided by 1. طلعنا حجم أول ترانزستور هون. الآن نقدر نطلع حجم الثاني بالنسبة ل MA. هذا مباشرة أرقامه هون. فعندنا 80 equals 100 times ال width على ال length ضرب الآن هذه VGS اللي هي 2.5 volts minus 0.6 threshold voltage minus VDS اللي هو 0.1 divided by 2 ضرب VDS اللي هو 0.1. بيطلع لنا ال width على ال length ratio لل switching transistor MA equals 4.32 divided by 1. ضل عندنا resistive load. واضح resistive load راح يكون 2.5 volts minus 0.2 volts divided by التيار اللي بيمشي هون اللي هو 80 microamps. بيطلع عنا 28.8 كيلو أومز. okay. الآن خلينا نشوف مثال example 19. هون بدنا نسوي design ل saturated load gate that implements the logical function اللي هو هون عندنا NAND gate. Assume ID equals 80 microamps, VDD equals 2.5 volts, VL equals 0.2 volts, Kn prime equals 100 microamps per volt squared, VTN equals 0.6 volts, gamma equals 0.5 volts, or square root of volts, and 2 times the Fermi potential equals 0.6 volts. Okay, فهون عندنا الديزاين لل saturated load. فهون عندنا saturated load MOSFET أو NMOS. طبعا دايما لل NAND gate النانز دايما تخيلهم دايما in series النورز دايما in parallel. نفس السيت اب هون. الاختلاف انه هون عندنا saturated load. اوكي فما بنقدر نعرف شو الانبوت هاي بدون ما نعرف شو الاوتبوت راح يكون، بس يكون هاي بالنسبة لهذا اللود. اوكي ف بنبلش باللود هون. فعندنا ML عند ML عندنا VTNL. طبعا هون عشان في عندنا potential difference ما بين ال source والباري هون. اوكي فبس يكون output low معروف الفولتج بده يكون 0.2. فعندنا 0.6 plus 0.5 times the square root of 0.2 اللي هو VL الفولتج ما بين هذه النقطة وهذه النقطة plus 0.6 minus the square root of 0.6 هذا بعطينا 0.66 volts. اوكي الآن بالنسبة ل VGS هون الفولتج ما بين هذه النقطة وهذه النقطة راح يكون 2.5 volts minus 0.2 volts هون. فبضل عندنا 2.3 volts. فبنقدر نطلع ال width على length ratio للload هون ML. ف ML equals طبعا هذه saturated current equation. فعندنا 2 times ID divided by Kn prime times V saturation squared. طبعا V sat equals VGS minus VTN. On عندنا 2 times 80 microamps divided by 100 times on VGS اللي هي 2.3 volts minus 0.66 volts squared. The width على length بيطلع 1 over 1.68. الآن نحتاج إن نلاقي شو الأوتبوت هاي عشان ندخله هون ونحسب قيم السويتشنج نتورك. اوكي
فال VH high equals قيمة VDD minus ال threshold voltage بس يكون ال output هون VH. اوكي، فعندنا 2.5 minus 0.6 plus 0.5 square root of VH plus 0.6 minus the square root of 0.6، لأن من هذا بتطلع لنا معادلة تربيعية. VH بتطلع squared هون. إذا نحل المعادلة التربيعية بيطلع لنا قيمتين ل VH. طبعا هذا نفس المثال استخدمناه دائما في saturated load، أي saturated load example. فبيطلع لنا قيمتين VH equals 1.55 volts or VH equals 3.27 volts. طبعا هذه القيمة أعلى من قيمة الباور سبلاي، فهذه قيمة مستحيلة. فبظل عندنا VH equals 1.55 volts. فالآن نستخدم هذه القيمة هون عشان نلاقي السايز لأم بي ونلاقي السايز لأم اي. اوكي، فهون عندنا خلينا نشوف من الحل بالام بي. اوكي، فبنقدر نلاقي ال threshold voltage، لأنه هون عندنا not under zero bias conditions، ففي عندنا VSB هون. طبعا ال 0.2 بتتوزع على 2 transistors، فهون عندنا 0.1 volts VDS على هذا، وهون عندنا 0.1 volts. فالفولتج ما بين هذا والجراوند راح يكون 0.1 اللي هو قيمة VSB برضو لأم بي. اوكي، فبيطلع لنا VTN لأم بي 0.63 volts. اوكي، بناء عليه نقدر نعوض في ال triode current equation بالنسبة لأم بي. فهذا يساوي 80 microamps يساوي 100 micrograms per volt squared times the width على length ضارب الآن هون عندنا VGS. ف VGS راح يكون الفولتج ما بين الجيت والسورس هون، فعندنا 1.55 volts minus هون راح يكون 0.1 volts، بضل عندنا 1.45 volts minus 0.63 volts minus VDS هون عندنا 0.1 على 2 ضرب VDS 0.1. بنطلع ال width على length ratio لMB يساوي 10.39 divided by 1. الآن ضل عندنا MA كل قيمها مباشرة، يعني بندخلها مباشرة، ما في عندنا هون أي حساب. فعندنا 80 equals 100 times the width على length ضرب هون VGS اللي هو 0.5 volts minus threshold voltage 0.6 volts minus VDS راح يكون هذا 0.1 هون divided by 2 times VDS. بيطلع لنا ال width على length ratio للترانزستور MA equals 8.89 divided by 1. okay. طبعا سبب الاختلاف دائما في ال width على length ratios ما بين ال MA و MB هون انه فقط عملية الزيرو بايس هون VSB، كونه هون ان VSB قاعد بيطلع معنا الارقام مختلفة، زائد VGS مختلفين هون. اوكي، غير هيك لو كان هذا under zero bias condition، لو كان في عنا compensation ل VGS بيطلعوا بالاخير نفس الحجم. اوكي، الآن خلينا نشوف مثال example 20 design a linear load. اوكي، فالآن بدنا نسوي NAND gate باستخدام linear load. طبعا عندنا هون نفس القيم، كونه linear load في عندنا VGG اللي هو second power supply. اوكي، فبنلاحظ هون VGG equals 4 volts. اوكي، ف 4 volts أعلى كثير من ال 2.5 volts تبعت VDD. فما في عندنا مشكلة في هذا
الجيت فولتج. اوكي، دائما هذا الجيت فولتج هون حتى يسوي باس لكل في دي دي يعني لازم يكون قيمته اقل شيء في دي دي زائد الثريشولد فولتج. طبعا الثريشولد فولتج برضه بتعتمد على الاوتبوت هون. اوكي، فخلينا نبلش في اللود. اوكي، فبنقدر نلاقي طبعا واضح انه الاوتبوت هون راح يكون 2.5 فولت. فلو حسبنا السويتشنج ترانزستورز نفس الشيء بالاول. آه فغير عن الساتوريتد لود. ساتوريتد لود نحتاج ان نحسب السويتش اللود بالاول قبل عشان نطلع شو قيمة ال VH. اوكي، هون VH واضح انه يساوي قيمة VDD. آه فالثريشولد فولتج للسويتش لللود ترانزستور يساوي 0.6 plus 0.5 times the square root of 0.2 اللي هو VSB هون. بس يكون هون عندنا output low 0.2 volts اللي هو موطن هون. هذا بصير potential difference ما بين هذه النقطة والground زائد 0.6 minus the square root of 0.6 بيطلع لنا 0.66 volts. اوكي، من خلاله بنقدر نعوض في هذه المعادلة. فعندنا ID ل 80 microamps times Kn اللي هو 100 microamps per volt squared times the width على length للload ضرب VGS. هون الآن VGS راح تكون 4 volts minus 0.2 volts. اوكي، فبيطلع لنا 3.8 volts هون minus 0.66 minus الآن VDS الفولتج هون راح يكون 2.5 minus 0.2 فبيطلع لنا 2.3 volts هون على 2 ضرب 2.3 volts. اوكي، فبنعوض هذه القيم هون في المعادلة. بنلاقي ال width على length ratio يساوي 1 over 5.72. اوكي، الآن بدنا نحسب MB و MA. دائما خلينا نبلش في MB. MB بنحتاج ان نلاقي ال threshold voltage هون. ف VSB هون راح تكون طبعا نص VL هون نص VL هون. فعنا 0.1 volts وهون عنا 0.1 volts. فالفولتج ما بين هذه النقطة والباري اللي هي grounded راح يكون 0.1 volts. بيطلع لنا threshold voltage ل MB 0.63 volts. الآن بنعوض آم بالtriode current equation. واضح هون عندنا 80 equals 100 times the width على length. الآن هون عندنا 2.4 اللي هو VGS. فالفولتج هون 2.5 minus هون عندنا 0.1 volts راح يعطينا 2.4 volts minus 0.63 volts اللي هو threshold voltage minus 0.1 VDS هون 0.1 على 2 ضرب 0.1 اللي هو VDS. طلع لنا ال width على ال length يساوي 4.65 divided by 1. الآن بالنسبة ل MA طبعا مباشرة عندنا VGS اللي هو نفس قيمة VDD هون 2.5 volts. threshold voltage نفسه under zero bias condition اللي هو 0.6. طبعا هون VDS راح تكون 0.1. فبنعوض هذه القيم هون VGS VTN VDS هون VDS. طلع لنا ال width على ال length ratio ل MA 4.32 divided by 1. اوكي، الآن آخر مثال انه هون على ال depletion load. اوكي، فنفس الديزاين NAND gate يعني نفس المعلومات هون. لكن كونه depletion load طبعا عندنا VTN لللود هون مختلف. depletion load لانها بالسالب. اوكي، فإن VTN للswitching transistors equals 0.6 VTNL للload transistor negative 1 volts. Okay.
فهذا هو الديزاين هون. طبعا واضح انه VH equals 2.5 volts. اوكي، يعني هذا بيمرق كل ال VDD على الاوتبوت بس يكون logic high. اوكي، فنقدر نبلش باللود ديزاين ML. فاول خطوة نلاقي ال threshold voltage يكون هون عندي، بس يكون output low 0.2 volts هون معطى 0.2 volts على الاوتبوت VL. راح يكون في عندي potential difference ما بين هذه النقطة وهذه النقطة اللي هي 0.2 volts. فأنا negative 1 plus 0.5 times the square root of 0.2 اللي هو VSB 1 plus 0.6 minus the square root of 0.6 بعطينا negative 0.94 volts. okay. الآن نقدر نلاقي ال width على ال length ratio. طبعا ال depleted load is شغالة في ال saturation region، فبنستخدم ال saturation current equation. okay. فعندنا هنا kn prime over 2 times ال width على ال length ضرب VGS minus V10 اللي هي VSAT squared. okay. بس هون VGS من الشبك هذا VGS تساوي صفر، لأنه هذه النقطة نفسها هذه النقطة فين الشورت بين الجيت والسورس، فبضل عندنا VTNL squared. okay. squared بغض النظر سالب أو موجب، لأنه التربيع بتروح ما بتأثرش الإشارة. فهون عندنا VTNL اللي هي القيمة اللي حسبناها هون، فعندنا 0.94 volts squared times 100 microamps per volt squared divided by 2. بنقسم الناتج على الجهة الثانية اللي هو 80 على 80 مايكرو أمبس، يطلع لنا الويدث على اللينث يساوي 1.81 divided by 1. الآن بدنا نحسب MB نفس الطريقة، طبعا نفس الأرقام هون رح يكون نفس الحل من الأمثلة الماضية. إنه هنا logical low 0.1 راح يكون ال VDS drop هنا 0.1 وهون 0.1. VGS أو خلينا نقول voltage هون راح يكون ال 2.5 volts. بدنا نحسب VGS هون اللي هي راح تكون 2.5 minus 0.1. اوكي، وبالنسبة للMA نفس الاشي هون ان VGS نفس قيمة VDD اللي هي 2.5 volts، و VDS هون راح تكون 0.1 volts. اوكي، فهون بيطلع لنا ال width على ال length ب 4.65 over 1. ال length ل A راح يطلع 4.32 divided by 1. اوكي، بدنا نوقف هون اليوم. المحاضرة الجاية رح نحكي عن ال Complex NMOS Logic Design. اوكي، فاحنا الآن شفنا الناند والنور، بس هذا أثبت لنا إنه إذا كانوا in series للترانزستور لازم كلهم يكونوا شغالين مع بعض يعطوا الاوتبوت. ف VL خلنا نقول او اللوجيك اللي بده يطلع منهم بده يكون مقسم عليهم كلهم كفولتج. بينما في النور اللي هو parallel إذا كانوا شغالين واحد من البارallel شغال هو اللي راح يعطي على الاوتبوت، فبيبقى الديزاين بناء على الواحد. إذا كانوا parallel مع بعض ما بيأثرش على الاوتبوت، بيأثر بطريقة إيجابية بحيث إنه VL صارت أقل من الماكسيموم المطلوب. أوكي، فبناء على هذه الأفكار راح نشوف إذا كان عندنا أي logical function بشكل عام كيف نقدر نسوي له ديزاين باستخدام ال NMOS.